la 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 la. شو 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 جئناكم أيام الأطلب ندعوكم في جمعتنا نمرح نلهو نتسلى فهيا تعالوا فالوقت يطيب فالعم يزيد يرحب بكم وألف تحية أهديها لكم. جيتونا برضاكم لبيتوا دعوانا واحنا يا بلقاكم قلوبنا فرحانا. فالعم يزيد يرحب بكم وألف تحية أهديها لكم. جيتونا برضاكم لبيتوا دعوانا واحنا يا بلقاكم قلوبنا فرحانا. العم يزيد يرحب بكم وألف تحية يهديها لكم. بابنا ان شاء الله يهنا بالكم في ظل لمعانا. فالعم يزيد يرحب بكم وألف تحية أهديها لكم. ما أحلى رؤياكم نورتوا يا أحبابنا ان شاء الله يهنا بالكم في ظل لمعانا. العم يزيد يرحب بكم وألف تحية أهديها لكم. أحبائي كان أغنية عمو يزيد يغنيها عن الأمية. عمو يزيد من كبار محاربي الأمية. نقول فيها ألف باء للعلم لا للأمية السوداء. تغنوا معايا أحبائي الأمية. ألف باء للعلم لا للأمية السوداء. يلا أحبائي. ألف باء للعلم لا للجهل لا للأمية السوداء. ألف باء للنور نور العقل لما يسطع في الظلماء. ألف باء للعلم لا للجهل لا للأمية السوداء. ألف باء للنور نور العقل لما يسطع في الظلماء. صارت في العلياء لما العلم ينورها. أمم صارت في الظلماء لما الجهل يدمرها. أمم صارت في العلياء لما العلم ينورها. أمم صارت في الظلماء لما الجهل يدمرها. أعرف ألفاً أعرف يا يعني أبي يعني أبي. أعرف ألفاً أعرف مين يعني أبي وأمي. ألف باء للعلم لا للجهل لا للأمية السوداء. ألف باء للنور نور العقل لما يسطع في الظلماء. بالعلم تعلو الهمة يرفع قدري بين الناس. بالجهل أفقد علما يفرو مني كل الناس. بالعلم تعلو الهمة يرفع قدري بين الناس. بالجهل أفقد علما يفرو مني كل الناس. بالعلم أحلى حياة فيها النور فيها النور. بالجهل يعني جحيم إلا ظلام ظلام. ألف باء للعلم لا للجهل لا للأمية السوداء. ألف باء للعلم.
نجحت في دربي تمت فرحتهم أهلي علي أرد لهم خيرا يوم أبدأ في عملي لما نجحت في دربي تمت فرحتهم أهلي علي أرد لهم خيرا يوم أبدأ في عملي هذا العلم يحيي الأمة بعد ممات هذا الجهل فيه ظلمة يعني ممات ممات ألف باء للعلم لا للجهل لا للأمية السوداء ألف باء للنور نور العقل لما يستعفي الظلماء بالعلم يرضى ربي يرفع قدري منزلتي يسمو خلقي وأدبي يعلو ديني معرفتي بالعلم يرضى ربي يرفع قدري منزلتي يسمو خلقي وأدبي يعلو ديني معرفتي هذا العلم يحيي الأمة بعد ممات هذا الجهل فيه ظلمة يعني ممات ممات ألف باء للعلم لا للجهل لا للأمية السوداء ألف باء للنور نور العقل لما يستعفي الظلماء ألف باء للعلم لا للجهل لا للأمية السوداء ألف باء للنور نور العقل لما يستعفي الظلماء شكرا أحبائي شكرا أحبائي بالعلم ترقى الأمم ألف باء لا للجهل لا للأمية السوداء أحبائي الأمية هي الظلام هي الجحيم العلم ينير العقول أحبائي عمو يزيد المرة الجاية كي يعود يجي لهنا يعود يسألكم على المعادلات نحب تكون عندكم معادلات أحسن يا أخي أحبائي هذا وعد برافو برافو أحبائي برافو أحبائي شكون اللي يقدر يقول لي وقتاش على بالنا بلي يوم العلم هو 16 أفريل يا أخي نسبة لوفاة العلامة عبد الحميد ابن باديس شكون اللي يقدر يقول لي وقتاش تم تأسيس جمعية العلماء المسلمين التاريخ الشهر والسنة وعرا وعرا ولا سهلة تعرفوها تعرفيها شفنا الشطرة هذه واسمك بنتي حنان حنان شحال في عمرك حنان 12 سنة شحال جبتي معدل 15 الله يبارك أعطينا وقتاش تأسست جمعية العلماء المسلمين اليوم الشهر والسنة 1931 5 ماي برافو تعالي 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 إذن بنتي عاودي قولهم اسمك حنان حنان تقرأي مليح حنان نعم شاطرة تحبي تقرأي نعم الله يبارك الله يبارك وين تسكني حنان ماسين تميمون في تميمون إذن بنتي عاودي قولي لهم وقتاش تم تأسيس جمعية العلماء المسلمين 5 ماي 1931 برافو عطونا تصفيق عليها عطيه الهدية تاعها عطيه الهدية تاعها إذن بنتي حنان عمو يزيد وشركة شيبس مهبول يعطوك هاد الهدية إن شاء الله تستفادي بها بنتي حنان شطرة عرفتها انتم بزاف اللي عرفتوها إذن بنتي نصعبوا لها شويه سؤال تعرفي بعض المؤسسين تاع جمعيه العلماء المسلمين ما تعرفي حتى واحد يمزح معك برك عمو يزيد تعرفي واحد على الاقل واسمه باديس عبد الحميد بن باديس برافو بنتي برافو تفضلي بنتي اذن عبد الحميد بن باديس اللي كان رئيس هذه الجمعيه تعرفوا شوية الأسامي يا أخي شيخ البشير الإبراهيمي طيب العقبي العربي التبسي يا أخي يا أحبائي إذن
5 ماي 1931 تأسيس جمعية العلماء المسلمين. أحبائي حبيتوا أسئلة؟ شفتوا ولادنا كيكونوا عندهم تحفيز يبغيوا يقراوا، يبغيوا الأسئلة، يبغيوا الثقافة العامة يا أخي. إذن لازم إحنا نحفزوا ولادنا. على بالكم بلي كاين واحد اللعبة تقدروا ديروها مع ولادكم في البيت، كل يوم تروحوا لجوجل ولا تروحوا للموسوعة ولا دروكا، وكاين كلش في الانترنت، تاخذوا بعض الأسئلة في الثقافة العامة ولا في الجغرافيا ولا، وديروا مسابقة مع ولادكم. قال يلا اللي يجاوب على السؤال نديه ياكل آيس كريم ولا حاجة. إذا أحبائي طلب العلم والمعرفة مهم جدا جدا جدا. واش رأيكم دركا؟ أسئلة؟ وقتاش عيد الشرطة في الجزائر؟ عيد الشرطة في الجزائر وقتاش؟ وقتاش عيد الشرطة في الجزائر؟ شكون يعرفها؟ تعرفها؟ تعرفها؟ لا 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 ماشي هكذاك. شكون اللي يعرفها؟ شكون؟ اعطي لها الميكرو للشاطره هذه تشوف. اعطي لها الميكرو. واسمك بنتي؟ سكينه. سكينه شحال في عمرك سكينه؟ 12 سنه. الله يبارك بنتي. شحال جبتي معدل؟ 12. راكي قريبه تعطينا وعد. لا احنا ماذا بينا المره الجايه تجيبي اكثر. برافو بنتي برافو. اذا بنتي وقتاش عيد الشرطه في الجزائر؟ 19 سبتمبر. لا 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 لا, لا. احبائي انا نسبت وحده هنا من زملائي هادو اصدقائي، مادام راهي علمينا الصراحه نخليها في المرتبه الثالثه، يعني راح نطرح لكم 3 اسئله هي تكون الرابعه، اذا كان ما عرفتوش هي تدي الجائزه. يلا شكون الاول؟ ورا وسيم. شوف الشاطره هذه. واسمك بنتي؟ سلسبيل. سلسبيل دقيقه نسمعوا لسلسبيل احبائي. يلا شحال في عمرك سلسبيل؟ 11 يوم. ها سنه. 11 سنه. الله يبارك بنتي. بنتي شحال جبتي المعدل؟ 15. الله يبارك. برافو برافو برافو. وقتاش عيد الشرطه في الجزائر؟ 21 مارس. لا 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 هذه الاولى. شوف الشاطر هذا. واسمك ولدي؟ نادر. واسمك؟ نادر. نادر شحال في عمرك نادر؟ 12 سنة. شحال جبت معدل نادر؟ 13. الله يبارك. وقتاش عيد الشرطة في الجزائر؟ 11 أفريل. لا لا ولدي هم زوج راحوا لكم. يلا شوف الشاطرة هذه. لا واسمك بنتي؟ حدة هنية. وحنا نعيطوا لك حدة ولا هنية؟ حدة. حدة الله يبارك بنتي الله يبارك. شحال في عمرك حدة؟ 11 سنة. 11 سنة. شحال جبتي معدل؟ 17. شحال؟ 17. عطونا تصفيق على 17 ربي يخليكم يطول عمرك بنتي. برافو برافو على 17 بنتي برافو. وقتاش عيد الشرطة في الجزائر؟ 25 جانفي. لا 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 تعال. ولكن قبل ما تجاوبي نرجعي لمكانك، ماذا بيا نسقسيكم كاع واش راكم لابسين. تعالوا اروحي بنتي اروحي. واسمك بنتي؟ وداد. وداد واش راكي لابسه وداد؟ كتانة. كتانة واسمها هذه جميلة جدا جدا جدا. اروحي بنتي اروحي تعالي. واسمك بنتي؟ مروة. واش راكي لابسه مروة؟ هذه شبه الكرك وجاب لي ربي. ها هذا هو. الله يبارك. وانت يا بنتي وش راكي لابسه؟ قفطان كرك وقفطان. قفطان ولا كرك؟ هذه شبه شويه القرفطان ولكن جاب لي ربي كركو. كركو خلاص كركو. يلا انت يا راكي لابسه وش راكي لابسه؟ جبادور. جبادور الله يبارك. وانت يا بنتي؟ قسنطينيه. جبه قسنطينيه فرقاني كما يقولوا يا اخي. وانت بنتي وش راكي لابسه؟ الخلال. الخلال شباب بزاف هذا. الله يبارك. وانت تاني بنتي؟ الخلال.
الخلال. وانت بنتي؟ الخلال. الخلال ولكن لون اخر سي سا. وانت بنتي بشكل لبسه؟ جمه. ربة الجمه هذه. اروحي منها اروحي بنشوفك مليح. الله يبارك. برافو برافو برافو. تي تاني الخلال؟ كتانة. كتانة؟ كتانة كيما هذه. تلفتوها لي تلفتوها لي ساي تلفتوها لا تلفت لي انا خلاص تلفت لي كاين بزاف الازياء التقليديه الجميله تلفتوها لي لبسه وحده ولكن الالوان بالمره تختلف هكذا ايوه وانت بنتي واش كي لبس لبسه قسنطيني جبه قسنطينيه فرقاني وانت بنتي قرفطان قرفطان وانت يا كراكو كراكو احبائي هذه الالوان الجميله واش على بالكم قبيله قلت لكم باللي نعطيكم فرصه لثلاث اجوبه الرابعه صديقتي هنا كان عندها الجواب ولكن خليتها في المرتبه الرابعه اذا بنتي عيد الشرطه في الجزائر وقتاش 22 نعود نعطيها فرصه اخرى يلا وقتاش 22 جويليا 22 جويليا احبائي عيد الشرطة في الجزائر في 22 جويليا من أي سنة؟ وقتاش بدينا نحتفلوا بعيد الشرطة في الجزائر؟ شكون اللي يعرف؟ أي سنة؟ تعال إذا وقتاش بدينا نحتفلوا بعيد الشرطة في الجزائر؟ 1962 برافو برافو واسمك ولدي؟ عبد اللطيف عبد اللطيف شحال في عمرك؟ 12 سنة شحال جبت معدل؟ 11.82 والمرة الجاية شحال تجيب؟ 15 برافو معليش حنا جبنا فوق 14 يا أخي ولدي أعطيني الهدايا تاعهم أعطيني الهدايا تاعهم أعطيني إذا ولدي رامي والشيبس مهبول إذا الشيبس مهبول راعي برنامج مع مو يزيد ورامي راعي برنامج مع مو يزيد كذلك يعطيكم هذه الهدايا ان شاء الله تستفادوا بها نعم نعم شكرا شكرا العفو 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 تفضل وليدي شكرا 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 احبائي عيد الشرطه في الجزائر يوم 22 جويليا 1962 بدينا نحتفلوا يعني تاسست الشرطه الجزائريه في سنه 1962 22 جويليا مباشره بعد الاستقلال عمو يزيد دار لكم أغنية تقديرية للشرطي يقول فيها أنا شرطي المرور كلي بهجة وسرور كلي بهجة وسرور تغنوها كامل معايا أنا شرطي المرور كلي بهجة وسرور يلا أنا شرطي المرور كلي بهجة وسرور أنا شرطي المرور كلي بهجة وسرور أنظم السير أراقب العبور أساعد الغير مبتسم صبور أنظم السير أراقب العبور أساعد الغير مبتسم صبور أنا شرطي المرور كلي بهجة وسرور أحارب الإجرام أخفف الزحام أساعد الأطفال شجاع مقدام أحارب الإجرام أخفف الزحام أساعد الأطفال شجاع مقدام أنا شرطي المرور كلي بهجة وسرور أصون الأمانة
أحفظ النظام أحارب الخيانة وأضمن الأمان أصون الأمانة أحفظ النظام أحارب الخيانة وأضمن الأمان أنا شرطي المرور كلي بهجة وسرور أنظم السير أراقب العبور أساعد الغير مبتسم صبور أنظم السير أراقب العبور أساعد الغير مبتسم صبور أنا شرطي المرور كلي بهجة وسرور أنا شرطي المرور برافو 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 أحبائي أصون الأمانة وحارب الإجرام أخفف الزحام وأساعد الأطفال شجاع مقدام أحبائي شرطي المرور تحية تقدير للشرطة لدائما نسيبوهم لما المواطن يكون محتاج أي مساعدة أحبائي كاين أغنية جميلة تحبوا المزرعة عمو يزيد دلكم أغنية على المزرعة هذا الأغنية أي صفحة يقول فيها عمو يزيد خدني معك يا غالي يا أبتي خدني معك حان وقت العطلة خدني معك للمزرعة يلا كمل معايا المزرعة تغنوا كمل معايا خدني معاك يا غالي يا أبتي خدني معاك حان وقت العطلة خدني معاك للمزرعتي جدي معه جدتي ما أحلى هذه اللمة وأمي وأبتي إخواتي رضا وبسمة جدي معه جدتي ما أحلى هذه اللمة وأمي وأبتي إخواتي رضا وبسمة خدني معاك يا غالي يا أبتي خدني معاك حان وقت عطلاتي خدني معاك للمزرعتي جدي يهش على الغنم بعصا في يده اليمنى والكلب معه يجري والطير فوقه غنى جدي يهش على الغنم بعصا في يده اليمنى والكلب معه يجري والطير فوقه غنى خدني معاك يا غالي يا أبتي خدني معاك حان وقت العطلاتي خدني معاك للمزرعتي جداتي ماذا تفعل تطبخ أكلا على النار وتعين جدي في الحقل تحلب معه الأبقار جداتي ماذا تفعل تطبخ أكلا على النار وتعين جدي في الحقل تحلب معه الأبقار خدني معاك يا غالي يا أبتي خدني معاك حان وقت عطلاتي خدني معاك للمزرعتي هيا مع جدي وهو يسوق في الجرار فصباحا يحصد أرضا ومساء يسقي الأشجار هيا مع جدي وهو يسوق في الجرار وصباحا يحصد أرضا ومساء يسقي الأشجار برافو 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 هيا مع جدي وهو يسوق في الجرار فصباحا يحصد أرضا ومساء يسقي الأشجار وش ولدي؟ لاباس؟ بخير ولدي؟ ها؟ هاي
واش راك ولدي لاباس؟ الحمد لله. واسمك ولدي؟ عبد الباصير. وانت؟ عبد الله. الله يبارك. إذن أصدقائنا هادو عندهم اضطراب التوحد. ماذا بينا احنا نديروا تقدير اليوم كما قلت لكم توقفوا، ولكن نديروا تقدير الأولياء نتاعهم، لأنه ماهوش حاجة سهلة، ماهيش حاجة سهلة، حاجة صعيبة، صعيبة أن يكون عندك طفل مصاب باضطراب التوحد ولا بحالة التريزوميا ولا، هو شيء صعيب بزاف. ماذا بينا احنا على الأقل، على الأقل نتضامنوا معهم، على الأقل، يا أخي. إذن هاك فرحان لك أنا؟ نعم. وأنت عجبك الحال؟ نعم. الله يبارك، تبقوا معنا هنا، ديروا لهم مكان. يلا يلا ديروا لهم مكان هنا، ابقوا معنا. برافو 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 برافو. شكون اللي جا مع جداته اليوم؟ تعال تعال. هاي واسمك؟ ايوب. هاك فرحان لك هنا؟ واه. هاي تقعد معنا؟ هاي اعطونا تحيه لهم، الله يخليكم. هاي ايوب ديروا له مكان. برافو. إذن أحبائي، شكون اللي جا مع جداته اليوم؟ إذن تغنوا كامل معايا. جداتي جداتي أنت سر بسمتي، رؤياك بهجتي يا سعدي وفرحتي. جداتي أنت سر بسمتي، رؤياك بهجتي يا سعدي وفرحتي. تغنوا معايا يلا نغنوا كامل. جدتي جدتي أنت سر بسمتي، رؤياك بهجتي يا سعدي وفرحتي. جدتي جدتي أنت سر بسمتي، رؤياك بهجتي يا سعدي وفرحتي. بالحب الصافي تكني لي وتزيدين في تدليلي، بالحب الصافي تكني لي وتزيدين في تدليلي. وكم في صلاتك تدعي لي بالخير والبركات، وكم في صلاتك تدعي لي بالخير والبركات. جدتي جدتي أنت سر بسمتي، رؤياك بهجتي يا سعدي وفرحتي. برغم كل مشاكستي ضوضاء لعب مشاغبتي، برغم كل مشاكستي ضوضاء لعب مشاغبتي. فتحسينين معاملتي بهدوء وحكمتي، فتحسينين معاملتي بهدوء وحكمتي. جدتي جدتي أنت سر بسمتي، رؤياك بهجتي يا سعدي وفرحتي. أحبك حبا لا يفنى وفي حضنك أنا كم أهنى، أحبك حبا لا يفنى وفي حضنك أنا كم أهنى. خذي من عمري لتحيي لنا بوركتي يا جدتي، خذي من عمري لتحيي لنا بوركتي يا جدتي. جدتي جدتي أنت سر بسمتي، رؤياك بهجتي يا سعدي وفرحتي. جدتي جدتي أنت سر بسمتي، رؤياك بهجتي يا سعدي وفرحتي. برافو. أحبك حبا لا يفنى وفي حضنك أنا كم أهنى، خذي من عمري لتحيي لنا بوركتي يا جدتي. أحبائي كان واحد الأغنية جميلة يحبها عمو يزيد تتغنى بالكراسة، قل فيها كراستي كراستي ما تحملين إلا علوما وحساب أدبا ودين، كراستي كراستي إذ تفتحين قلمي يحن للكتاب بعد حين. تغنوا معايا كراستي كراستي. يلا كراستي كراستي ما تحملين إلا علوما. كراستي كراستي ما تحملين إلا علوما وحساب أدبا ودين، كراستي كراستي إذ تفتحين قلمي يحن للكتاب بعد حين. كامل كامل معي.
معي يلا يلا يلا. غلفتك لونا يليق أحمر وجعلت اسمي فوقه يظهر. محفظتي هي بيتك كراستي، شوقي إليك دائما بيحضر. كراستي كراستي ما تحملين إلا علوما وحساب أدبا ودين. كراستي كراستي إذ تفتحين قلمي يحن للكتاب بعد حين. كراستي كراستي عامي بدا، أشتاق لي أن أكتب درس الغدا. فمعلمي هو يشرح درسا إذا به يأمر أن نكتب كل مفردا. كراستي كراستي ما تحملين إلا علوما وحساب أدبا ودين. كراستي كراستي إذ تفتحين قلمي يحن للكتاب بعد حين. كمل كمل. فيك كتبت أدروسي معلوماتي، عن كل علم أقتدي به في حياتي. من أول صفحاتك للتاليات تبقين أنسي مرجعي في مآتي. كراستي كراستي ما تحملين إلا علوما وحساب أدبا ودين. كراستي كراستي إذ تفتحين قلمي يحن للكتاب بعد حين. كراستي حتى وعامي قد مضى، تبقين في خزنتي طول المدى. علي إذا طال الزمان أفتح صفحاتك لأذكر يوما غدا. كراستي كراستي ما تحملين إلا علوما وحساب أدبا ودين. كراستي كراستي إذ تفتحين قلمي يحن للكتاب بعد حين. برافو. كراستي حتى وإن عامي مضى، تبقين في خزنتي طول المدى. أحبائي، كان واحد الظاهرة أنه في نهاية السنة ولا في نهاية الفصل كان بعض الأطفال بعض التلاميذ اللي قطعوا الكراريس ويرموهم. يا أحبائي، الكراس الكراس لازم تحتفظ به. على بالكم باللي عمو يزيد يحتفظ بكراريس السنة الأولى ابتدائي. عندك الكراريس ولدي؟ عندكم؟ جميل جميل جدا. احتفظوا بالكراريس تاعكم يا احبائي باش توروهم لاولادكم، باش تشوفوا النتائج تاعكم دائما. الكراس يحتفظ به احبائي. واش رايكم ما نقدروش نروحوا بلا ما نعاودوا نغنوا الاغنيه تاع الجهويه؟ سالوني من اكون في الشرق والغرب، سالوني من اكون في شمالي وجنوبي، قلت الا ترون اني اني. إذا تغنوا كاع معايا وينسى صغاريت على الجزائر الحبيبة الله يخليكم. أعطونا صغاريت على الجزائر. سألوني من أكون، يلا. سألوني من أكون في الشرق والغرب، سألوني من أكون في شمالي وجنوبي، قلت ألا ترون إني جزائري، قلت ألا ترون إني جزائري. سألوني من أكون في الشرق والغرب، سألوني من أكون في شمالي وجنوبي، قلت
قلت ألا ترى إني جزائري، قلت ألا ترى إني جزائري. سألوني من تحب ولمن كان النسب، قلت يا للعجب إني جزائري. سألوني من تحب ولمن كان النسب، قلت يا للعجب إني جزائري. سألوني من أكون في الشرق والغرب، سألوني من أكون في شمالي وجنوبي، قلت ألا ترون إني جزائري، قلت ألا ترون إني جزائري. إن هذه يدي لأبناء بلدي، من أجلك غادي أحسن من حاضري. إن هذه يدي لأبناء بلدي، من أجلك غادي أحسن من حاضري. سألوني من أكون في الشرق والغرب، سألوني من أكون في شمالي وجنوبي، قلت ألا ترون إني جزائري، قلت ألا ترون إني جزائري. أولاد الثورة كل ذات المرة، واليوم راكي حرة بالشعب الثائري. احنا أولاد الثورة كل ذات المرة، واليوم راكي حرة بالشعب الثائري. سألوني من أكون في الشرق والغرب، سألوني من أكون في شمالي وجنوبي، قلت ألا ترون إني جزائري، قلت ألا ترون إني جزائري. لا فرق بيننا والحب لمانا، والأم أمنا بكل المشاعر. لا فرق بيننا والحب لمانا، والأم أمنا بكل المشاعر. سألوني من أكون في الشرق والغرب، سألوني من أكون في شمالي وجنوبي، قلت ألا ترون إني جزائري، قلت ألا ترون إني جزائري. عطونا صغاري تاع الجزائر ينسى. ربي يحفظ بلادنا ويحفظكم تاني إن شاء الله يا ربي. إذن أحبائي تغنوا كامل معايا عيد ميلادك أحلى عيد الوداد، وكامل أطفالنا اللي راهم هنا ربي إن شاء الله يحفظهم، وربي إن شاء الله يحفظ بلادنا ويحفظكم أنتم تاني. عيد ميلادك أحلى عيد، يلا معايا كامل. عيد ميلادك أحلى عيد، ربي اكتب لك عمر جديد، الله يبارك فيك ويزيد ونقول لك عيد ميلاد سعيد. الله يبارك فيك ويزيد ونقول لك عيد ميلاد سعيد. صحة وسعادة وهنا، إن شاء الله يا ربي نجيب يا سنة وتعيش أيامها أفراح، إن شاء الله يا ربي نجيب يا سنة وتعيش أيامها أفراح. يا بنين ويا بنات يلا نطير بالون، نسهى نمرح غني نفرح ونعيش أحلى الأوقات، نسهى نمرح غني نفرح ونعيش أحلى الأوقات. عيد
حلوة لك جبناها وشموعك فيها زرعناها باسمك انت زيناها ليلة حلوة يا محلاها باسمك انت زيناها ليلة حلوة يا محلاها وجمل هدايا يهدولو هيا نصفق ونغنيلو وجمل هدايا يهدولو هيا نصفق ونغنيلو سنة حلوة يا جميل سنة حلوة يا جميل سنة حلوة سنة حلوة سنة حلوة برافو برافو مبروك عليك بنتي. إذا وداد وكاع أطفالنا اللي عيد ميلادهم كل عام هما بخير وإن شاء الله ربي يكبروا على الدين والطاعة إن شاء الله يا ربي. لا تحزنوا حان الوداع يا أصدقاء كل الأيادي في ارتفاع إلى اللقاء لا ننساكم أحببناكم أحببونا سنعود فانتظرونا في موعد جديد مع عمو يزيد أحببناكم سنعود لا ننساكم لا تنسونا أحببناكم أحببتونا سنعود فانتظرونا في موعد جديد مع عمو يزيد. يلا لا تحزنوا قاعد تغنوا معايا. لا تحزنوا حان الوداع يا أصدقاء كل الأيادي في ارتفاع إلى اللقاء لا تحزنوا حان الوداع يا أصدقاء كل الأيادي في ارتفاع إلى اللقاء لا ننساكم لا تنسونا أحببناكم أحببتونا سنعود فانتظرونا في موعد جديد مع عمو يزيد لا ننساكم لا تنسونا أحببناكم أحببتونا سنعود فانتظرونا في موعد جديد مع عمو يزيد. شكرا عمو يزيد اللي جدنا تيميمون. شكرا عمو يزيد نحبك كثير. مرحبا بك عمو يزيد عندنا في تيميمون ونحبك بزاف. شكرا عمو يزيد لحضورك الى الى مدينه تيميمون. شكرا عمو يزيد على هذه الزياره الطيبه ومرحبا بكم عندنا هنا في تيميمون. شكرا لك عمو يزيد.